السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني الكرام، عندي هذه الغسالة LG أيضا، فهي عندي شغالة تمام، لكن فيها مشكل الصداع الشديد عند التنشيف، أو صوت الرمان أو الدرع مكسر. لكني هدفي من هذا المقطع وهو عملية الريسيت لأوضحها إلى بعض الأشخاص الذين لا يعرفون كيف هي عملية الريسيت لهذا النوع. سأوضحه بعد قليل إن شاء الله. فنضغط هنا وهنا مع بعض، ثم زر باور مع بعض، ثلاث مع بعض، فتعطينا هذا الرمز كما تلاحظون. تشعل الأضواء كلها لا يتحرك شيء. ثم نضغط على ستارت، فيعمل المحرك دورة صغيرة كما تلاحظون. ثم أضغط مرة أخرى فيقوم بدورة كبيرة المحرك كما تلاحظون. لاحظوا معي. فإذا صعد المحرك إلى أعلى دورته بوحده فهذا يكفي. فإن لم يصعد كما تلاحظون معي رقم 62، يجب عليكم الضغط مرة أخرى لكي يقوم بإطلاع الرقم إلى أعلى. فإذا توقف مرة أخرى يجب عليك الضغط مرة أخرى. فغالب الأحيان يصعد المحرك لوحده، فإذا توقف يجب عليك الضغط لكي يقوم بعملية الإصعاد إلى أعلى دورة ممكنة كما تلاحظون. لكي نختصر ولا ننتظرها كثيرا يجب علينا الضغط مرة أخرى لكي ينخفض. الآن سينخفض المحرك كما تلاحظون، ينخفض إلى أن يقوم بالتوقف كما تلاحظون. فالآن في التنشيف نقوم بقياس مروحة إخراج الماء وفي نفس الوقت المحرك في دورة كبيرة. وعند توقف المحرك كما تلاحظون تعطينا رقم 59، وهو لإدخال الماء الصمام. الآن هي تطلب إدخال الماء إلى الصمام. ثم نضغط هنا مرة أخرى فيتغير الكهرباء إلى الصمام الآخر الموجود أمامه. فكلما نضغط تقوم الغسالة بإرسال الكهرباء إلى جزء معين لكي نقوم بتجريبه. ثم نضغط هنا مرة أخرى، ثم مرة أخرى فيتحرك المحرك مرة أخرى، ثم نضغط مرة أخرى، وهناك نقوم بتجريب أجزاء، ثم نضغط مرة أخرى فتعمل مروحة إخراج الماء كما تسمعون. ثم نضغط مرة أخرى لكي تطفأ الغسالة، تقوم بالإطفاء فتشتعل مرة أخرى فتعمل بشكل طبيعي كما تلاحظون. فإخواني الكرام، عملية الريسيت فهي ضرورية. قبل أن نضع الكرت في قفص الاتهاب فضروري من عملية الريسيت لكي نتجنب هذه المشاكل. وشكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.